سلام سلام. اليوم غادي نشوفوا سباغيتي ولكن salade، يعني شلاضه غادي تجي باردة وغزاله، une salade froide كتجي اكثر من رائعة. هنايا غادي ناخذ la mayonnaise، يا اما نديروها خفيفة يعني الا صوبناها في الدار، ولا شريناها جاهزة كنديروا معاها واحد المعلقة ديال الماء باش تخفف لينا شوية. هنايا كندير الطون، كنديرو بالزيت ديالو، ما كنديرش الزيت الرومية في الشلاضه ديالي. هنايا كندير معلقه ونص ديال الربيع، شوية د الملحة، شوية د البزار، شوية د الخل، وكنخلط الكل جيدا. كنضيف هنايا الفرماج احمر اولا البارميزون. انا بالنسبة لي هنا درت البارميزون. كنضيف هذيك السباغيتي ديالي من بعد ما كتكون بردات تماما، وكنخلطها جيدا حتى كتدخل في هذيك la mayonnaise مزيان. تقدروا ديروا اكثر من هادشي ديال la mayonnaise، راه كتجي لذيذة بزاف. تقدروا تزوقوها بشوية ديال ال maïs الا كانوا وليداتكم كياكلوها، الفلفله حمراء، خضراء، صفراء. زوقتها هنايا انايا بالطون، زوقتها بشوية ديال الفرماج nice parmesan، وجات اكثر.